عندما تلام ضرانا داخل تمورتنا غزول مسا الخير مرحبا يسوان نسف يسوان ديما غار النوبل ون تدويل تحاوش نودا لكا يتبسلاين يفدقس نودا يا مخالفين اكا عطونا ماينوس نوسقي عطون نصوض 117 مسلاي ديس فتن وغا تفريق نودا السيكليز مكا يكفاني ظلين الحد ذي مدينه الاقصر ذي ثمورث ليجيبت المسلاي في تورنوا ناخذ بيلتي غلان نودل تينيس كان يتكملن مازال ديما ذي تمورت النار فالغوغا ثغنوسنا الموديل الباسكت بول دابا خط قشور تغار المزيين البلاي اوف في الهاند بول غاري المزيان المسلاي ديغا في الميزي اولمبيك يفتحن في بورينس الاربعه عدان دقيق ذي الجزائر ثمانه ثالغوغا نشتوا يفتحن قدال الناتاسيون ديال العوم السمي الماراثون الفولي بول غفتغيمي ثغار معذار المسلاي ديال نختارون تمديتاكي بلا الشك ثلاثه الصف المده اللي مخالفه تحاوش تختاري فين ايوا كاين نهضر في لابوكس تايلانداز تمدينه المقفو قدوراني مع قرايه في الهوند بول دافخ اوفوس ديال كيف ذي امالو ذي تدرس امالو يتابعني وقفوا هكا يوقفوا او زلاقان المسلاي ديال اف تينيس مي حصام زعم تدوير ثقرالنت الموديل التينيس تكمل ديما ذاكي ذي ثمورث نلت يا كان هي غنسترحب سينفكيون الحرمه ارثمينو ثايفوس غنسترحب كريم اوري عبد الكريم اورتيران انت ديون قال يمضبرن ذي ذكلا القصبه نودن بوكس تايلاندس سلامة مرحبا يسيش الا ذا ندل ديال قدال لا بوكس سلامة عبد الكريم سلامة ينيش ازول فلان هكا ثمينس محمود عمري انت بريزيدون ذا سلوي ذي دوكلان القصبه نودى لا بوكس تايلاندس ذي كوفور عسلامة مرحبا يسيش محمود لاباس كوني غوالا صافا في المصرف الحمد لله ريدي سيو ازل ماض يعدايا كان يذنا الحاج الحاج دحماني محمد انسى الى كادر ذي ون ياري مزبران ذي لا دي جي اس نبليدان الولايه نبليدا ذي المهالثي المزيان ودان الولايه نبليدا وذي غنتيش ذي ون ياري مزبران ذي فيدراليس نودان انتيني سنتمورث من الجزائر عسلامة مرحبا بك الحاج بسم الله الرحمن الرحيم avec Saha America pour la deuxième fois que je suis passé par cette émission. Et plus l'émission sport, on est très content par le résultat de GSK ou Inch'Allah بجاية تبروتوجر ناسيونال إن شاء الله. أكان ثمينس بالقسم ورباح أنت ديون أنت ذا سلوي ذي تربحث الهوند بول دابا خوفوس مزيانين ذي أملو أكا عسلامة مرحبا يسير دايره صدق نعم تمزور تعطيكم الصحه مقدار عطفك تشويع بهذا دم بريزونتي انشغالاتنا ميرسي عسلامة مرحبا يسوى نسقان مسلاية في دفا خوفوس ذي أمالو غنمسلاي ذي تينيس ذي تمورتنا غنمسلاي ذي في لابوكس تايلانداس ذي قوقفو هكا عندك بوضي درا غندا يبوضو مشوارينس هكا غير تزورا وتعطي لها غير في اللون ان شاء الله هاني خفيف في اللون قيمة ثالمة تقارن تبولت الون تحاوش تنودال وطول 117 ثيد نبذو دفا وعلينا دفا خنتينا وثيمية السقيع الاثنين تصبحيث والسقيع يتفدا ثلغو غنتعرف ديال ربع فازن قدان ندفخ وعلي غاري المزيان ندفخ نتينا وثكاغيه سوتيكي 13 تربويا يمخالفون دي تدويرتيس 35 يارسن تربح بتروليث تربح جي اس بي اجمثلن ثمورث الجزائر هي 9 تمورا نتاع رافينا كا غادي يكملن غاتي لينا كاع غتكملن على ما ذا
28 كوكوراكي إيهين الذي تمدينة البحرين تربحت جي اس بي تربحت بترولي غاري المزيان أتن ذي تسقموث تيس 3 غار تما الأهلي البحرين تينورين نتبورت لبنان الأهلي السعودية تبلي لي تدغى تم زواروث تربحت جيتا بترولي جي اس بي عادي لي عزات تربحت من الأهلي البحرين كان إدي نضمن غير هجان تدبل تجين تلوغا أن تعرف يرثير باع إفازن تقول دل ندفخ وعلي أدن سمشي كان تلوغا يشفان تاجيا دوك سكوس نزوج 1016 دي ثري الساحلين نجم الساحلين تمرت تونس إيكبون اسم أنت لوغا تعرف يرثير باع إفازن دوك سكوس نزوج 1015 تربح تمرت تربح تاجي دغا كان غير هجان تمرت تاجي هجان تلوغا يجينو سكوس الأهلي البحرين إيكبون اسم أنت لوغا أنت تعرف القيم ديما ذكودال النظام نروح هكا تلتقي غير مدينة القاهرة غير تمرت الليجين تار مدينة الأقصر إيمي إظلين الحد إثكفا تمزيزل تنتلغا تفريق نودل السيكليزم تزلا غافي فيلوسن الجزائر تصوض أسطف أمضيق ويسين 6 نشيعة 3 ذي الذهب سنث ذي الفضة ويوث نظام ذي البرونز كغير الجزائر كحضران 14 إنادلن تنادلين الصنف الماس الصنف 26 سكوسن الصنف مقرن ذي ثلوغا نتفريق نودال نسيكليز منظر تصور حفصان هو تصور إنادلن تربح ثاغنوس نودال السيكليز ميك حضرن ذي ثلوغا تفريق ذي مدينة الأقصر ذي ثمورث اللي جيبت كا ثلوغا يكفل يظل نلحد كغير 3 نشيعات الذهب كنيد النغا ذي فزوره وكذي نادلن تربح ثاغنوس السيكليز يحضرون ذي ثلوغا انت فريق تكا يكفاني ظلين الحد ذي ثمرث اللي جبت دغا الشيعة ثم زورث ندهب يحلاتي دون دال حمزة منصوري كان ديو فرارن دام زورو ذي ثمزيزة غا فبريد ذي تغزين ساعة اي كيلومترا عندك طف الوقت نسلات من ساعتين 31 دقائق 3 لي سيكوند ديك استغلف ذي غا تقسميس ديما تمرت الجزائر أسامة شبلاوي دي حلان الشيعة نلفطان لك دون دال تمرت المروك الشيعة البرونز عبد الله لوكيلي الشيعة تسنث ديما ذا ندى حمزة منصوري غيتي دي حلان دي تمزيزات الصنف الصنف ضد الساعة الشيعة ندهف ذي ثلاثة الحساب انتر بعد ضد الساعة دي الصنف الماس وسميختي كانت تمزيزين يشفان سيجي عدنت هي كان ذي تمدين تندار البيضاء ذي ثمورث الماروك سوتيكين 31 تمورا انت فريق تمورا 31 تمورا انت فريق دوك سكوس نزوج 1015 والجزائر تفرغت صدقس نشيعات نلفطا كغير ذكودال النسيكليزم مبروك تربحت ثغنوث الودال النسيكليزم ايديو فرارن قم كان ويسين ذوك سفتر يعني حلان 6 نشيعات كليد نير 3 ذي ذهب سنث ذي الفضة ويوث نظن ذي البرونز نوغال الاستوديو ويسبعة ذكودال التنس ميغ نحصد هتزل 4 وسن غفتكيت ومازال ديال تمزيزليين تكميلنت ام راح حد نزود قم راح نحيدرا عندها غير درزنت هتزل 30 تمولا الجناس يحضرن ذي تمزيزل ثقي رغلان تزل 95 ينادلن تنادلين دغا دموالي كان لك مس محمد الحاج محمد الدحماني غيقلان ذي مضبر ذي تفيدي عليه نودل انتينس وتنسقسي اسينيا مش يتعدى تدويل ثقي رغلان قم راح الحضرة. يعطيك الصحة وتما ملكة. على كل حال التورنوا كاين حضرة تبدا ابارتي دو 12 18 فيفريي on a reçu 31 تمورا يدوسن بارتيسيبين avec 95 athlètes 60 الرش 35 تقشيشين. Il y avait une forte participation, ça fait plaisir. دزير تشارك 20 اتليت 14 دوارش 6 قشيشين. La bonne nouvelle la semaine قعدان سي كو التورنوا يقيث مثنا الجيريان خاطي اسميس يوسف ريحان اسميس يوسف ريحان نتسدي فران نسيت ماضي الهان نتسني يربحن كسامبل يربح قدوبل نتسند امير ماتيس كثير قشيشين نثني كوين تورنوا قدوبل اسميس بن قدور ليندا تروبيا سيري
contre les Espagnols. Ça fait plaisir. معناتها لا فيدراسيون تبدا تبان الخدمه جوستومون ولا لا فيدراسيون الله يبارك الساول نزار تيمورك حضران ديال التور نواقيت تيمورا مقران سوازل نسنتي تسوسن قدال التينيس لا سويس الاسبان امريكان نزال امريكان كتمورت نروس. Bien sûr, ils sont donc les meilleurs joueurs, on peut dire, dans le monde, les jeunes talents au sein participent parce que Zaran il y a le sérieux d'ailleurs ou ça c'est باش هذا وين les points bien sûr. انزر كان تصور حفصه تصور انت دويلت تيقرا غلان تنود التنس كان يكفن تقوم راح الحضره تقرا ندور تقي غندا حضران 95 انادالند غاتي تصور مثلا الحاج محمد الدحماني كي تصور يعني وكذا راح الحضره انادالند دويسان كنا حضران القوه لا ضغط ربح تغنوت اكن الناس تحضرت القوه بارك الله فيك. وقيد لا فينال وقيد يوسف وقيد ربح الريحان يما يربحهم دوبل الله يبارك. C'est un athlète où la fédération a beaucoup investi sur lui et c'est pas arrêté là يبارك تنك تونس تنك فرنسا تن يعني ساعه يعني مشواري لهان الله يبارك تجيب بنت زدت خصمتي تموت ليسبان جو بونس داكور باسكو elle a une blessure la couverture médicale il a fait de son mieux pour essayer de la récupérer la غالب دقيق زمان مساكينين وين وقيت بريزيدون فيدراسيون مسيو بو عبد الله دكتور بو عبد الله داكور الشعار يعني ارزن كيف كاع يصيفط نادالين سي مسيو طاهر عزي بريزيدون كلوب الحضره الحضره داكوغ مس الحاج محمد الدحماني نزرد يعني المشاركه من الجزائر لد القوه النخبه الوطنيه ناخذ بحث ثغنا وسنتمورتنا ونزرد لكن امش ازمه تقييم النيفو المستوى السنه مشي تزرد سورتو على دغا لو دينا دال ندنيض سند دي تمورا يقوان ثمورا يقوان من لا سويس الامريكان الروس يعني المشاركه من الجزائر خاطر الحمد لله صافي لو سيكل اولمبيك كي صافي 4 سنين كنكون نخدم في شركه quelques athlètes التنساقي الحمد لله يسد لو فروينسن نتاني كوين تورنوايا كي ذاكي الجزائر on a d'autres athlètes qui مشطح ان شاء الله ادفان لا غوليف ان شاء الله l'objectif surtout les Jeux olympiques prochains ثاني il faut pas oublier les Jeux méditerranéens تاكي ان شاء الله تيليك الجزائر ان شاء الله on essaye de viser le podium يلاقى لي بريمير بلاص اني لي ديك ان شاء الله ان شاء الله هاتي لي مدسن نقيم ديما يديك تلقى نغلد نسعفوا شي تحسوا لا بوكس تايلانديس ديكو قبوغ بوكس تايلانديس كارير هذا نزوير كود كريم اوري تيران زريغا كريم ثلاث كشدير ذا دال مقبلها فاتش مضار ودا لاقي لا بوكس تايلانديس دال لا بوكس كريم تحكوش فوالا لا بوكس انجليز ديجا نقوقفون اللي لا 5e région militaire entraîneur aussi une carrière ça va mais ثورا je suis presque entraîneur ديال العسكر لا 5e région militaire ouais d'ailleurs كنزيان ديدنا قال à l'époque ça va quand même j'ai une carrière assez intéressante ماشي مقرط مليح mais on essaie d'apprendre ثورا زمان الحال نطفون شارج لا بوكس انجليز داكيا لا بوكس انجليز داكيا كاع كاسبا pour l'instant je suis membre شو كنت كنزي عبد الغني صافي لا ما كان نسى لا بوكسور انا كي جيتي اونترينور على ليبوك كنزي لا الا اذن تربحنا العسكر اكزاكتومون الا ليكيب ناسيونال ميليتير تربحنا في العسكر الا بونك 5e région on a travaillé ensemble chez toi كنزي c'était un bon boxeur d'ailleurs تصلي bon boxeur قال لا بوكس انجليز ماشي على كنزي la boxe anglaise c'est un sport quand même اللي تيتري l'Algérie تاسا الله يبارك دغات بغا خليك تشمض تربح قلنا لا كاسبا الا وريك البريزيدون يكتفن تربح قلت دوك لا كاسبا محمود عمري تربحت لا كاسبا شغل ديجا اي غير استسمم تربحت لا كاسبا لا بوكس تايلانديس احكوا غير شي تحفوا مشوار تربحت يعني امشي اسم استفكان يعني مشوار يغمر ندير التصور اسمك كاسبا تزوار وكيا راح نسميها سونتر اسوسياتيف سبورتيف دي بوكسور داكبو كوم دير سونتر سي فريمون غران دونك باش نخدم السونتر الفو دو طون
داش نخدم نكار ديال سميني كازبا كازبا كان اسوسياسيون كازبا لو طون ما يعانا ربي ان شاء الله نخدم لو سونتر كاينين انا اذا خاطر اكطوالمون كي نخدم لا بوكس تايلانديز دي فوا نريد الكيك بوكسينغ داكور ما يعانا ربي ما نخدم لو سونتر كاع جيسبير اون با تاردي افيك لي مويان كلان اي ما نديرو لا بوكس نبغى نزار كتصورك المخرج رياليزاتور محمد بوزيان عثاني سكني غدا تلقى تزقان ولا يلا سالطاج ديال تنخدم قبو سجدت ديال لاسوسياسيون ناضرو ساكمي ماشي نخدم ورنا قلت انا عامين الساعه صافي دروس سي تبدا كان عامين دروس بصح الا نقد يعني تولى نادي ادلكن لا بوكس تايلانديز لاني ندالني ديك الانجليز اسوسياسيون انجلي كلوب نظام الكلوب النظام صحيح وكي دار شي مشطح اسمي نخدم لاسوسياسيون كاين كونيا سبورتيف نروح ندورنا داير نخدم لي ريزولطا سي السنس ويدي ديك شمن دي جديد هنا داكين زايد تصور كاين ولا دراش وزري غير ما الساعه ولا استحداينا خاطر ولا لا بوكس تايلانديز لا يتسلوق ديجا لا يلعكوش داكي ديجا تولى تتفاهم مرسموره الجنس انا ساعه تص تحدايين تقشيشين قلال في مشطوحين تيم قرانين داكور بصح مرا زرا كاين لا بوكس تايلانديز بغا كنت سقسير كاين وزري غير ينقص مليح ديال مورثناخ كاين كاين بوكس تايلانديز ما يديني يون تولى خاطس دغور وندقفو عقبو يعني تسعة ينادلن يفازن ديال النادي ديال فرارن ما مديا غيلاس باراش دي بوين لي تيتر دي لا تايلاند يو كمان دي تلوان تعرف دي عندنا دي ليجيبت تصرفيقتس لي لاكوش لا معنى ولا دي 48 لي ولايه ودن ولا راد لاكي لا بوكس تايلاند سكن قاني مع سواطاس اشو نسبان وياكي وزريع زيغ حسب اللي تسوجد كم رشيد رفيق ادي وسني يذون كديما كا مسلا غير لي يدس انك بدو يسلح يعني ساعه البروجي بدو يسلح يدلاكي مورا نظام عتمديني النظام هو ساف زريع غيكون وقت كمل نكون ويكزرانا بون جوستومون البروجي كاين ساعه سورتي لفرنسا مي ماشي وحدنا 5 لي زاسوسياسيون 5 تزوكليوين صحيح ça un échange avec la France département de la Rivière قلت له نتسجل pour réaliser ce projet سورتو رشيد كاديم بزاف يتسجل في الاول مثلا داك يدنا كان رشيد ديما يدنا يتعاوننا سي سكانين تدون الرزاف مولا شي تنتاتيك ولا نجبد شويه الفرهمه خاطر ان شاء الله ديما ان شاء الله هذه ينرني ودلاكي هكا ان شاء الله غادي نرني خاطر ان شاء الله غادي نرني بيسك يقولوا ويد الاسوسياسيون وكي قلنا كثوره ثوره درنا ثوره تبدا يعني مي ثوره شغل دغر في ثوره تبدا ما درت ديما نقول ديما ثوره الساعه ما صحيت هذا الجمع فوالا صحيح الاقلاق 100 كالكن ديباسي 100 اتلات سي اون بيبينيير لي زوبجيكتيف سي ا لون تيرم ثوره ليسونسيال هذا نجمع هذا نجمع لو ماكسيموم دو جون ديجا ما تجمعت 100 3 150 ديجا توخرتني في فبراير توخرتني في يناير هذا نتجمع ترى لي ريزولطا يل فيان فير يا مزير سلاقه انا ودي الصح كثيرت يا المزيان المزيان انا ودي تقصدن دلاكي سواطاس سي المزيان ناضي المزيان علاش والله مزمر ديال كيف ظهر لي ماجني ثور عايده تبان فير تقشي انت مشطوحين نحال زربي ان شاء الله مولانا ان شاء الله يمشطوح نسحويس كندير في لاصال باش ترينين نوريا المهم رحنا للقهوه رحنا الترينين يعطيك الصحة من الحاج العالي تمديت نوقفوا لا بوكس تايلانديز كيدير شمم تندخلوا بالساعة ازال قريب عامين نقدر كون يعني تسدوا كوماسي لا صال اكزاكتومون كوماسي لا بروميير اسامبلي جينيرال اللي نخدم لاسامبلي سيتي اون مود مارس 2015 كنا مارس دونك نخدم لاسامبلي اون كري لاسوسياسيون كاسبا ما نزار كلا كسبه ديال القصبه ديال الجزائر فمانا ناس الساعه فيها اللي غاسينا حاجه كذا خاطر لا مثلا ثلاثه يضيع ماشي كذا كذا الجزائر فمانا زوار كاين نسمي سونتر اسوسياتيف سبورتيف دي بوكسور الله يبارك فينالمون نو فان هكين
تفضل سماكي تقرز ما سيسمع على كل حال يونع هكا ان شاء الله نسيو المرغوبنا هذه غرزتنا سونتر ان شاء الله يا ربي ان شاء الله امين يا سيدي ربي هذا نغال الود النيران الحاج محمد انا غاش تاع الهاندبول امالو اشتاق لك ذاكي كان دي بوفارك وزري غير مونسيك تشيني وحي ربي الجاي نقوقفوا ما لا لا ساكي توفيق هذا الجيران خاطر نسى ذاكي دي بوفارك يدير كان توفيق راه بوجليل قد سعيده وجي الله يبارك لك غنصور راسنا سلام مقران سياكي ما بدي نعطيك يمزدغ انت درت امالو كان غادي قر مس وربح بالقاسم غارني الشيخ إدريس أكيد توصل الشيخ إدريس الله يبارك الشيخ إدريس حكوي غير شي طوحة في الزوك لا يجين ون في الكلوب يجين ون في 4 جينين ودنا الهاندبول مشي كتي دار دي أمالو نعم pour commencer nous sport مالو la commune مالو دايره الصدوق لا دي فيلاج دي بيان دي فيلاج ساعنا كان بيزيور يسعى الفوتبول وقيلا لا غنتالا فيلاج غنتالا يسعى الكاراتيه لا الجمهور ساعن لا بيتانك السيكليزم تقدر بلي ومن بعد نوض الكلوب الكلوب اللي لا لو سياج وسيا امالو le handball créé avec monsieur Etal Abdelhaq, c'est premier vice-président. Il a été dans 99 2000. 2000 nous avons engagé. Nous avons avec les petites catégories. Les poussins, les poussins, les benjamins. D'ailleurs, nous connaissons bien les exactement. D'ailleurs, pourquoi on a choisi le handball? Selon les moyens. Ça ne demande pas beaucoup. En même temps, on a les filles. تقشيشي دونك حاشا الهوند يزمرنا نتجمع يهندس اميد 2002 2001 il بدا les compétitions تشورر avec les poussins les benjamins ومن بعد شي طاح avec ولا شكل les moyens تسولات ولاش دايوغ غير الصح دايني تسوالي كثير ولاش لي مويان داير تصور كاع دايني تسوالي دوماج اكيد قارن ماشي لي ممدا ماشي لي تزقها ماشي لي لا سان محمد دار حاجه تسولي تصور لي برا ما ملتي لا شو قال كي وحيده كي يوارد ربي ما في قرداني مشطوحه فارش مشطوحه داين يعرن سواط اتونسيون سالي بليسي خاطر تسولي سالي بليسي طول طول بليسي شهور الساعه ما تزق بينا ولاش تزق يعني تزق ولاش لا دوموندي أنا رجل سنة وقدت في الصلاة ناكر كنا نتراجعوا على الصلاة ويوفن avec le pour le surtout on a choisi pourquoi on a choisi le handball نبدا كوز لي في نادي واش نختار سورتو لي في هذه اللي دفنت لو ريفوج كان نخدم كني 2009 en l'an 2 يمارن سماياس لاسا يونيون سبورتيف امالو الا الفوتبول الا الهاند من 2008 بعد نكون هنايا لي موين ولاش نحبس 2 ans نحبس لا سيكسيون داكور نوالد toujours avec monsieur Talal عبد الحق نوالد نراتيد 2010 2011 2012 ويا نبقى ساعه ما بالا غريمو نخدم نشورر كي جوست بور نشورر تيكلت نشورر سي يونس غواس سي لا بيسير ديال من الكاشين 2011 2012 سي لاسوسياسيون د جمهور ديال من الكاشين نورا في سمنزل دايره كويسني نروح مام سعدي جونيور نروح كوب دالجيري بلو لوان سي ان 2013 نكري دانث لوسيا اولمبيك كلوب امالو روسيا اولمبيك انا عاود اسم تعاود ما سيستم تربح الكلوب امالو والله تصور كي كانت زرا كان باش تربح كاين امالو راك نكس عن افاد نديم قران نديم مزيان نديم شطو حاليا معنا لي كونديسيون تساوي لك كي تورالات انزر كان الكاميرا في سنه ولكن
يعني ذاكي الستاد دي برا ماشي ميم با كنقارن دي تزقا وياكي زين يعرن دين اكا بور سورتو لا تولي تصور كيني هكا يعني نشتي مراد نولر داكيني الشقيقه ثقي حذروا كان في لي زاتلات ان شاء الله بليسير حذروا في كوردان باسكو دويديك نارا ديكرنا زكا ايوا كني هذا مثلا لا ريجيون وقفوا لا ريجيون لا ثموس الجزائر مره هكا زي مثلا تربح ساغنا وسديت الدونه ارزات الكودال دابا خفوس ايوا كني ميم يقرزان هذا حملن ادلاقي ان الهوندبول ما راوني كيكيني ان شاء الله يعني تساوي تورا سامحيه تورا لا كولتور الهوند نزات الحمد لله تورا بعد واحد كبردان تورا الهوند ماشي تورا الفوت دير بوراري في هاد الزوضينات سي تري ديفيسيل اكيد انا خاصك تروحوا ندي كوردان تورا هكا شحال الساعه الشيخ ساعه لي بوسان ساعه 80 سان ميرسي شريفه 130 غارسون ومن بعد انا بونسي تاع تقشيشين اون فا نخدم لي انسكريبسيون تاع لي دوسيي on a recruté les filles Il faut y aller les écoles primaires تفهم تقشيشين l'école primaire juste صافنا كان يقلها صح الخوص دوكسي وسيدار مي وكنا دار وان شاء الله نتمنى تسعى تزقا خاطر سوان كي وحيد ربي كان سيدت كان قلانا كاينين دي 5 سيدنا غنهضر نزما ما نسمي ما نول على خاطر ما دنيني باللي اقرودني مشطوحانن اقروده مشطوح اما لا يتسولا دابا خفوس سورتو دي لي زونطريمون التدريبات على غادي يشتوا خاطر شتو كيفني حزو صميضو وفور مشطوحيت مزيت ذا شني ما مطان يتحزى البروبليم ثورا مام ماتيلي الهوا ناهره زعما تخمم وزعما ما تخممتي صافي ما ينس مثلا الدور كامل ذاك فور صافي الدور كامل تروح كان كيجيني يقولوا ذاك اللي تفاني ما نسمع لا خاطر مي ما الا فاش كي تزقا خاصه في الخمسه خاصه تمديت هذه في مانيس هذه فرح هذه هكا هذا نغال ان شاء الله ياكي قاعدين وكني دابا خو فوس هذه نري اللي تدر انا لو هكا دابا كنت ولا دابا خو فوس خفو وزلاكن تربع مقرن دي تاكل مامي تربح ساخنا تاع تصدي دي روحنا تربح ساخنا هذا نغاد كان الواد التنس هكا التنس الدور ثقي السبتقي عندنا جو بونس الجمعيه يعني ثقي الدور ثقي يتعدى لاسومبلي جينيرال السويدانيه الحاج شو قلنا الكواهيل يعني لاسومبلي جينيرال اللي قد بون على كل حال السبتقي عندنا نعدل السويدانيه نعدل لاسومبلي جينيرال اوردينير لا فيدراسيون الجيريان تنس. Alhamdoulilah, le bilan il a été approuvé à l'unanimité. On a mis le bilan moral, le bilan financier. On a les commissions. نزلت تصور حفصة تصور كان l'Assemblée générale قدال تونس كما لمس لي فيها الحاجة الثمانية. نشوف غد les commissions, la commission de candidature. درنا la commission de recours. On a passé la commission de passation de consigne. On a le candidat Madivro se présente à la fédération. On a limité la journée ou la fiche candidature unie, c'était pour le 25. La commission de candidature on a une deuxième étape, il y a une deuxième commission, la commission de recours. Qui étudie le dossier des candidats, soit le président, les membres du bureau fédéral. Alors, à la fin, on s'est mis d'accord avec bien sûr une représentante du ministère de la Jeunesse et des Sports. On s'est mis d'accord pour que le 4 mars 2017 نصلها على l'Assemblée générale élective في النار وان شاء الله تعدي dans des bonnes conditions ان شاء الله. وشني غادو غالا الفير كان تما مالكا سيكو سي اساكين نقدر لي فيدراسيون سي باسكو نبداو قعدان على بالك سي اوني دون فان سيكل اولمبيك نبداو قعدان نخدم بزاف لي زاسياسيون نعدا با لي زاسياسيون اني دا نشوف لي بريزيدون لي مون بيرو ينس وما نعدا لا دوزيام ايتاب لي زاسياسيون نوثني كسفوتين في ليليك ثانيك نصوتا دوزيام ايتاب
jusqu'à octobre-novembre, on vote في les ligues. Si je donne un exemple, on avait plus, entre les associations, clubs et les ligues, on a fait 300 assemblées, plus de 300 assemblées. Ordinaire et électif, ça fait 600. On a fait 600. Alors, Wiggy, par exemple, la fédération de tennis, les 20 meilleurs clubs, c'est-à-dire les 20 associations, plus les ligues, nous dit X voter pour la fédération. La fédération. بس تشوفوا le président fédération. On a بدنا فقرين fédéralisme. On va passer à une autre étape. Les présidents de fédération qui nous X voter في الكوميتي اولمبيك الشاي يربح داكور بارك الله فيك الله يبارك هذا الوقت غنكمل الحاجه العاليه ناضي السلام المس الحاج محمد الدحماني ولا نسى ديال مدبر ديال دي جي اس تنمهل ديال مزيان ودار هذه الولايه المبليده سامتيني الصغور ولا الشيخ ربح ولاش هكا عايش شي غرو طيب ولاش او نيفو ناسيونال داب دينا لا ميم شوز التنس اوسي اذا نقبوا باغ اكزومبل اون غروند فيل كوميم ولاش التنس le tennis, justement, le tennis, ça a c'est un sport un peu rare. Et pourtant, le meilleur club d'Algérie, c'est Bdjaya. Même toi, ça a même les meilleurs. Il a dit sur le tennis, badminton, c'est واحد c'est la fédération Imanis. C'est la fédération Imanis. فقيت توصلنا لدينا لي بادمنتون مدالا لامبيبي تصور 5 سنة اللي كنا بقنا لدينا وي 5 اللي كنا بقنا لي بادمنتون ثلا المستقبل ثلا في سقارنا مدالا ثلا لامبيبي يعني الله يبارك دابا خط شوار ساعه باسكت بول ولاش يكون بوفاري كي توسنا اللي دابا شوار تنفو غالي دار والسانيس انت شويه ان باسكيتور الله يبارك الله يبارك ما شاء الله لي فونكسيونيو غني ديال واحده اخرى ما شاء الله يضل لنا ثانيك ستالان لو بريزيدون فيدراسيون باسكيت صغورنا صغورنا سي مسيو سليماني علي بوفاريك لا خلي لا بون لا لونسي لا بعرفي راه بعرفي بارك الله فيك بعرفي ولا كنت صافي يومين دي لا ليغ الاول خاطي il est un président بوفاريك ثورة تاني غال بريزيدون فيدراسيون يا راه غادي كان بوفاريك تمديت يتوسن قدام الباسكت هكا دابا شورت نزلت يسقسني عدان تكرار مليح ما يسقس كان ثوالتي دوسطف كان يلهان ان شاء الله باسكو هذا بالك بدلناك وغالا ناك لي زونسيان ان شاء الله الفا ريفونير لو بوديوم ان شاء الله اكيد دابا خط شوار سلام معنا غير المزيان ماشي غير المزيان نختار تربحت جي اس بي كنت ربحت لاش ديام بحريه حسين داي دي 8 9 تاع الوغا ثغنا وحريش افازنا كا غادي يصرح بن تربحت تاع بتروليت ايغر بحال سوق الزاين 91 69 انزار فوريق تبدا كنت نعطاو سلكمي ودنوال غروان تيميليت سوازالي سيدي جمعنا غير ثلاث تربعت الجي اس بي وكنت تربعت اش دي ام عندها 4 مزورون يلحق سيون ابصوير دغا يكفى سو مع ذا سوكو 17 ار 17 لا معنى 4 وسن يخلف فين يقعد عندها ثلاث نص نغمي سفيان بولحيا صوضون تداون 4 كيانس لفغين مقرون ذا خدمت الحرس ذك كورار دغا كفى 4 كيان صفاق 16 نوت نقدر 36 28 ثوغاني ستخامين وبدل تيمير نص نغمي مقران بالعباس خدمت الدقس توغناتينا امانا وفان تطاس كوكورن اتما تمحادين تربعت ثابيطوريث 4 و3 يكفى سوق موت 66 45 وراري يتكملوا ذي 4 انكيرون ديما تولس تربعت جي اس بي يكمل النورار اكن لاقا ضاع الصوضون تتحلين 80 ثاقيا يكفانا سوق موضوع 90 69 السير نكون الفرقين سير ولا مستوانا ضرب باللي الفريق جي اس بي لا المستوى السيء نكون اورينتاسيون لا فاسيليتي جاي يعني ليسباس كيفو بور كينوفات اسبيرون كون صغرز دني من au moins pour se qualifier pour le play. Je tiens à féliciter mes filles pour le match d'aujourd'hui. Je pense que les matchs GSP HDM, ça a été toujours des matchs compliqués et très serrés sur le score. Heureusement,
Les filles ont bien appliqué les consignes parce qu'on a travaillé toute la semaine sur les points faibles de notre adversaire. Alhamdoulilah, à la fin, le résultat il était pour nous. Je pense que ce n'est qu'une victoire dans la première phase. Nous, on a déjà assuré notre qualification pour les playoffs. J'espère qu'on gardera cette motivation et ce rythme de jeu et cette forme pendant les playoffs. Comme ça, on va jouer les titres en fin de saison, Inch'Allah. هي تربح بترولي تربح جي اس بي قم كان مزور 18 نتنقضين تربح 13 ديالنا بحريه حسين داي قم كان ويس 5 13 نتنقضين شيخ وربح بالقاسم تاع حنزر الهاندبول وان شاء الله هي يقول ذا لقينا كي مزيان نمشطو حالنا دي عندنا كذا لي كونديسيون دي تعدينا كذا تساويله ثميقيا ان شاء الله هذو غالنا درفزن ايمان السن وهذا في هذو غالنا متربع مقرنا متربع تاع بترولي تربع بالراقيه كان خاطر تربع نسكي كذا اكناوي البلاي اوف يدي جمعان السني غربزن مقرن تربع المزيان البراقي يكسعنا سواري فازن دي دبخ اوفوس مهيل تربع ثا بترولي دغا اللي تقرز سوازالي تشبح ذاين دي فاندي تاقرا مي تكفس الفرق كي وان كان كسوي 19 18 انزل تصور تمليليت ادن وغال غورول اكاغي هي غير دلان تتصور كينا الفرح نتمليليت نوحريش ويسين بلاي اوف ندافع خفوس غارين مزيان يدي جمعنا المزيان دغان براقي ميال تربح ثا بترولي ثيون كان يسوي اك فرقن امدو كان نوعسس بو خاتم اسلام تربح براقي غير يفرلن ذا اساس اي فازن ودرجاز نتمليلي ثيميا يسفاند اسوير يلهاني تربح المزيان براقي الحمد لله هكذا ما قلنا لو ديفاكتو سامي قربوش والله بليسير تاع عبد البوزمار باننا فريق شباب الراقي عنده حراسه مرمى وعنده فريق كبير ان شاء الله دوك هكذا نروحوا باش نتوجوا باللقب ان شاء الله ميلا نغالد غارت مليلي تنزرد دافاخ غارين مزيان براقي غاكا إجلان سلفسا تزقواغ تسلحان تكني وثال حالة لما دقيقة 9-3 يوان ديما المزيان البراقي وذين كسكش من الشك يمدوكال نميورا رجالغلان بركو سكت نادين غافوس قعد انتقاني زات ندق سنين فرج ويجي جذيغ استغماي تربح تاكي تا بترولي رضا زقيلي غادي ظلب فيران الوقت نستعفو ايوا كان اذي فدل وريقيني وذي سقعد الامور نتربعتي سيوغالين شرا غير دفير ذاين ايديفانن دي 10 دقائق نتاكرا وحريش امزوالو غندا يصوضوني وكن ادسعد لنا غموض لا معنى اميورن نستغماي مجاهد حرصن غف تسمالت نسن وصوضن ايوا كان تكفون احريشا كيغ سئل فايدا نسنس الفرق سنت نقضين 8-6 احريش ويسين ديما دفخ الفيدان المزيان البراقي تنادي وكني غصحفظن غافوق موضن سن ايميغ ميولرن تربح جي اس بي وهند وغالند وسقعدن لومورنسون وتمعادلن ذي تيكل تغار تايض ذا شو كان لوان ذي ثقران تمليليت يغال اي المزيان تربح براقي غي كيفان تمليليت تاكيس الفرق كي وان كان قسوي 19 أو 18 الشامبيونات مازال طويله ما كان ربحنا هذا الماتش مازالوا لنا 12 بوان جوي دونك الشامبيونات مازال بعيد خصنا نتبع هذا الماتش سي براتيكمون لا ميم شوز ماشي حتاثر علينا في المشوار تاع البطوله ومازال البطوله طويله على كل حال نهني فريق براقي أكا مازال سلغوغا مازال ست كميل أكا دغا الأربعة عدان أسالاين الموزين الأولمبيك يفتح ثيبورينس وذم أون صيبيك إي مذانن وكان ضروحن أزرن ثيغا وسيوين نيجان وذ يعني الغوغان يخدمن يعني إغمض إي فازن ذي تمزيزليين إي عدان أما ذي ثمورتنا أما ذي ثمورة الجناس أدنزار ثوري تمدكو في نغتين هنا لاصب سعدون وقبل مذيليا وسلايا أولمبيا زيريا في بوراسيا كويمذانان إيقوردان لكو ذوارش لكولات فرصا تاكونيت ورزان ذوالين سلاياكيا دي حكون غفوم زروي ذي شفاوة في الغوغان إزايريا الحاجة يلهان مثوالي ذا سلاي شفان واقيا وإن شاء الله هذه الديان في بوراس إياكم ذاناني بضا غير وسوير الماس ومن بعد عدا غير ثمليليث تقرا وبيض الشيعة ندهف وربحتها وهذه الجزائر ميدالية ذهبية السلايقي يكسب الجيل التورا يستخدمان التكنولوجيا ثثريرث ويبغى غاديج لا ثريس
اكتشفت بلي الرياضة هي حاجة ممتعة. ديكوفريت بزاف عفسات شابين لي سبورتيف بزاف ولي باسكت تاع لي سبورتيف اللي داو بزاف لي ميداي شابين. عفسه شابه كي نشوف هكايا لي زالجيريان طلعوا النيفو تاع الجزائر وكاع عفسه شابه. الصورة الجميلة وهو هذا الشبان هذوما اللي جاو التصويره ياكيا شبحان ذي قرداناكيا ديال زانا غاروسه لاياكيا ايوا كان اضحضرن ما كان حضرن امضبرن بودال الجزائري اللجنة الأولمبية، وهذا الشيء يشرف. الجيل الجاي ان شاء الله راح يقدر يطلع الجيل ديت الكارن ادي زار مزروي بودال الجزائري. مساله ياكيا الاولمبيان ادي يقيم ذا زامول بودال الجزائري. انت ولا ذا سالي يلهان ميزي اولمبيك تزرام باللي يفتح سوذم اونصيف يا لا نادال نعطي نادال ثيق ديما انا محاسبه نوريا بلي دم الراحه لا لو قال نظن مرسلي بوند بولي وي بود صباضي سوي بود لا ميداينس وتشوف تسرسي وكان هذه قيمه كنقال زمول يعني نزرا ما يقول لها مشطح لي هذا قالوا ذا مشطح ولا شو دينا على حاجه يصصي كيدو قالوا لي الحاجه العائله يستفليزي ما نسوى لي sensibiliser les enfants parce que c'est des futurs athlètes, c'est des futurs champions. Voilà, même nous tenir نشتني غا تما تسوى لينا كنا يفكن افوز يمشطح حقنا على دغا قال لنا كذا لي زاتلات سنين ولكن يخمني مزوار نخدم لكم بيان سور ما زريونا مع اللوزات من امور سلينا سي سور سا فا انكوراج علاش مشطح لكن ولا خدمنا ايوا ناتاسيون ساعه مغرب ولا خاطين العوم السباحه لا يم بيسين وي قفوت لا ان كلوب لا من كلوب الا كلوب لا باس باسكو زراب اللي في لا بيسين يكون ويدي بوفاليك ولا تلقى العام جيت ندي البيسين على كات اسوسياسيون ديكسن c'est ouvert pour tout le monde ou ça fait plaisir là vraiment نعود نبدا avec petite association on se retrouve plus de 400 athlètes داخل toujours motivant toujours ان شاء الله غينا وندي ضروري يكون ولا اسوسياسيون لا كسبان كني تبدا معايا ما كاع كني ناينك نبدا سلاقل كان فنفد بالنا فريدي لازم نكون خاطر دير ما تربحت امالو الهاندبول ان شاء الله هذا بغا ندير مزيان وزكا المزيان وزكا اريلين دي اي مثلا ما تربحت غنوت نتمرتلا دي تمزيز اللي انت مورا الجناس اللي تلغى تعرف اي غلا ماشي ديال المونديال كان خطا ديك بدل نلعب ناتاسيون ناع السباحه دغا اهت في صغزين 5 سنه غا في كلت دلا ثلغوغا نلعب ما كنت وليدي تصور كي ثلغوغا تاع النوس نودن نلعب ثلغوغا تاع النوس يفتح الشتوى اكا غادي يجمعنا هات ازل 164 نادلين الاكثر ديك السن دي مزيانين وكنا تحضرن دي ثلغوغا يفتحن تغزي يطفن 5 سنه غا في كلت نزر باللي يعني هما الهاني فازن صح عند اثر فاتا بتروليت جي اس بي اما ريل مزيان اما غارث المزيان دغا ادنيني غاري المزيان 27 نشيعات ديك سنه 15 ندهف 8 الفطار 3 من البرونز ما الا غارث المزيان 28 نشيعات ديك سنه 18 يدهف 10 ذي البرونز زاد نسمشي كان 3 وطن الارقام القياسيه يقلان دي سلو يجي يفتح الشتوى الودن ناتاسيون العم يعدن تاكراندور تاكي دي بس باب الزوار تاكي دي الجزائر ثمنه دغا الشيعه كنقارن اسامه الصحنون يتوخر ذا ندال افازن دي سلو يجي ثاغناوس بعد مدي حلا الدقس نتنقضين انت يتوخر ذا ندال افازن اسامه زيغي حلد الوقت يجرزن في 200 دي سباحه 200 المتر العم الى اللي شرواتي سعد اسامه دن سميتي سحنون ذا ندل نترفعت بترولي ترفيقتيس ديال سعد شرواتي ولاد انت توختار انا درت افازن دي تلو يجي يعدان بعد 100 يسكن الدقس نتنقضين وسعد شرواتي ديالتيك تبود وطن يلهان ذي الصنف تمزيزت 400 من المترات نلعم الى اللي ما الا هذا الرقم نغطون ويس 3 يحلفي رمزي شوشر انترفعت دالي ابراهيم انت ذي تمزيزت 400 من المترات نلعم 4 الاصناف
لين إيجرزن كا أي ندلنا يعني سورتو ندلنا تربح بترول ديما سفرند يعني ساعة المساعد تساوي سفرند ديما ستقص الشيعات الفيتيار نظن الخسارون ديال دورتاكي يوس تربح قدرن الفولي بول غافي غيمي مع ضارون دي سبول فولي اسي هكا يوس تربح ذي المنيعه ذي الولايه نتغرديت خاصو لا ما صدقس يعني ولاش تاويلات ينادر لكن لا معنى نسني ديما سفكانا ديما ننسن ذي تمزيزليين اما ذي تقفوش الجزائر اما ذي ثالغوها ثغنا وثنزر تصور ادنوال غرون خاصو لماس القلان التاويلات تعيش تربح ندافخو عليا معظم دوكلا غنودان كثير سنتغيوان تنمني عالم معنا ياكيغو يرزالغي فدن كميور ناكيغيك ساعه الاولى ذا وسعاني وكان ديما غتكتمن دي تمزيزليين مختص هذا النادي في كرة الطائرة جلوس بحيث ينشط في بطولة القسم الوطني الأول منذ 2011 إلى يومنا هذا. عدد اللاعبين 40 لاعب. هذه الفئة أولا محرومة من الحياة الاجتماعية نتاعها، محرومة بدنيا ومحرومة ماديا، والحاجة الأساسية والرئيسية هو النقل، وسيلة النقل معدومة. تربع ثاغ ديما تتسورا سول أزديان وتسفقان أذم يلهانسي مض إفازن خاصولا ماغي ميور ناقيغ حوزنتن وغورن لذغاض قدرف لمعنى ديما المزقي ناقيغ سعان أسيرم ميثني صواضن ديما غالب غين سن. كل تظاهرات وكل فعاليات نشاركوا فيها عن طريق عبر كل قطر الوطن. شاركنا في فعاليات نشاركوا في كأس الجمهورية، في شامبيونا دالجيري، لحقنا سنة 2014-2015 المرتبة الرابعة في كأس الجمهورية اللي تقامت بسوق هراس. احنا عندنا طموح ماذا بينا باقي نزيدوا نطلعوا الفوق، نزيدوا باغ اكزومبل نربحوا لي ماتش ونشاركوا في الدورات ولكن تخصنا شويه اعانه من الدوله. ويدي دينان إما ضار أزميرنا لغي وكان أضوضن غال الفغينسن نكاثن سكيد فاغ إميغ إزما وناقيغ ديما ثنوثنيغ إقرفذن تفثيلث نرفاحة سيدي تسينا كام إذن نثنيغ لا راتكم صح ديس فينا لو بليجي كي دينا عشق ديما سينا يعطينا خاطر ذنوثنيغ ديما تشرف انت مورتنا سورتو ديال البارا اولمبيكي عندنا 17 الشيعات خاطر يوم بلي جاتني دنسكين بلا مزيان ناخ وسنينا برافو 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 هكا تيكلت مزورتي عندها غورنا نهضر في لي زونديكاب في معذر نخدم بوفاريك بليده فزلاني لي شاز همشي الشعار نسن لا لي حوادث المرور هكا دغا ونتفرص كيف كنيت او ندير غادي لاند كفردان تغاولت ثلاث طوموبيلات وخدموا ثلاث فيتاس مقرن ديال العنايه نون خاطر تسعمتي وشولين يكون تراجين كخام النون المحاضره تغلب كل شكل خاطر المغاوله تلاقل ما يمكن ما تروح ما تغال ما روحوا تشربوا فارك شويه كان كنقارن توض انت تصوض ما تصوض حد حنو في الاول هكا هي اكونوي غير ورق الصحراء تمورتنا سمين الماراثون المند نوس اغناو نمغراس الولايه نورق لا في الذي تسعاد دي استرحبن 700 انادلن تنادلين وكنا دازلن قدان سمين الماراثون اللي في بلتي 7 غف تغزين 15 كيلومتر أنزار تصورت مدكوثنا طاوس الكمي ودنوغال غروان المند نساغ نو نوم غراسلا اللي قلات التزم نوليا نورق لان ذهقادي وثنتمززت نسمي ماراثون سوهجان وزن 700 إنادلن يديوسان ذا 4 ولايات نتمورثنا ثيفذين تمززت لا تغيوان تنسيديان خويلة دالما تغيوان تنورق لان. التحضيرات كانت جيدة، عدد المشاركين 772 منهم 100 إناث و672 ذكور. أم حزواري اللي يقوان غير إنادلن الضغا يرقزن ودينا دالن ترباث نودن لصيران نونون ولايا نتزاير يكسلحان ثيمززلت ذين هني جنة داون يمكوان إمزورا. السباق كان في المستوى، التنافس كان كبير بين أحسن العدائين في السباق سباق نصف ماراثون أمثال النووي الشيخ وسليمان مولاي، والتنظيم كان جيد. السباق هذا عنده أهمية كبيرة باسكو هذا هو لو مومون
نتاع سباقات على الطريق. نتمنى ان شاء الله حنا نسيروا سباق بسباق حتى البطوله الوطنيه ونحققوا نتيجه ايجابيه ان شاء الله. ما إلا غير ثلاث كانت النجمية تنادى النصيرة الصبور نترفع النغالين إلا من الولاية الجزائر صوت حلي غمكان أمزورو. الحمد لله كان في الأول كان شوية صعب وسيطرت على المرتبة الأولى وهذه قاعدتك مراحل الشامبيونات دالجيري اللي تقام 11 مارس في سيدي بالعباس وإن شاء الله اللي رانا نحضروا فيها باش نكاليفوا الشامبيونات دي موند اللي حتقام في أوغندا. الحمد لله تحصلت على المرتبة الثالثة ونبدأ قبل نشكر المنظمين نشكر الناس ورقلة الكرماء وحسن الضيافة تاعهم. كل عام واني نشارك في تاع ورقلة راني جو سوي فيديل راني شوف وشحال نقول لهم كل يوم سي لا ميور اورغانيزاسيون تاع ورقلة كل عام نجيها من عنابة دونك النظام راهو كان مليح السباق مليح الناس مليح الله يبارك ان شاء الله كل عام وحنا معاكم. تمززل تاقي ثلاد تذولت في ستة وثلا تاقونيت إنا دلن تمورثنا إوا كنا تسفكنن أسور نسن. الله يبارك هي نزرد كان تحصم الشالونج غناوس قوساكين الولايات تيزي بزو شردي ويساعدوا يعدالا سباغ نوذفل يعني قلنا نقوم راح نفريحه دي تيزي بزو سن يعدانا فراطاس هذا فيل دايني تنيجن السوخره الشالونج سنو يعدالا لا معنا كوني دينير تسعاده وني دينير سياكير هذه لي اس الجماعه ياكين وثلي قاله كانتي واسن سبت لا معنا اس الجماعه ياكين ان شاء الله زاتنا الشالونج نشاب 18 سعيد يتيلي نيال سكواز ذا العاده ديال الولايه تيزي بزو هذه لي الجماعه ياكيني زاتنا الور تسعاد ياك وشولين ان شاء الله هاد حضران تصدق القوه دينا دينا دالن اتسنا دالين غودال تقوم راح نفريحه دول عنايا لا ليغ الولايه تيزي بزو لاتليتيزم فريد بوكايس كان هذا نعم كنا ويا غامي ساكن لي مليار اللي مداي اولمبيك هذا هو ماشي كنا انفيستين فريمون ضمن الاتليتيزم صح تسوي من الاتليتيزم الشرف لا بوكس تسوي كان السبور زمرنا داويني ثمورث في كاس ناس دقائق صوت دار تقرا انت تقول لنا شو زعما كمل يعني لوبجيكتيف نون البروغرام نون يعني مش يعني استخدام سورتو لاسوسياسيون ديال كاسبه شو يوسم جادم هذه لك الحاجه جديد ايا الشيخ محمود عمري يوندي هو اللي يدير ريبوندي لي زوبجيكتيف ان بارتيسيبي على الشامبيون دالجيري ان شاء الله لا كوب دالجيري ان شاء الله ديجا غير نديرو نقول 10 لي شامبيون دالجيري فوالا 4 كوب دالجيري 4 لي كوب دالجيري يا نوز قليل تكمل غاره نعم لا صاد الكريس الكرا الكريس كلام تزقا صحيح لي زونطرينور تخلصيتن داكور دونك ما تكمل هكاك يعني كل ثاني زقلين نتحوس ندو غرزات نسعو غنسونطر مي ماذا قلنا ونصورها 200 ورا شاكين ساعه كي نديرو سي داوين برا واخا ان شاء الله هو الداوين نزاد ما كنتش لي الشيخ عبد الكريم مورتيران الفيتور داس الغمايه ديال وزكا واقيلا السجاد ماني هو داك صحيح عطا سميس دي بوكس داك ماشي بوكس تايلاندز كان واحد ان شاء الله تنلونسي لا بوكسون كلاز داك يوم ان شاء الله تريوسيا ارديني تسدوا ان شاء الله. الور الشيخ محمود اللي دقيقه كنا محمود عمر سنيد كيما لا نكمل كي يقول انا قلت داوين فرع غورك الشيخ ما راكش تغمل حرف لا سنو كنا تسوينا راه برا يربح ايوا شو انا صاله نخدم سنكون سورتو لي يوم ستاني ميغري صحيح وكان ماشي نخدم على الصاله قال سي نتيري يسعى يوصل بوردو دايور السنه كي عرضها يقول غير ديال لا بريجون شا صغورس سكر براسك 80% نتا يعاوننا نساوي يفد دورنا دورنا نتا غيسعاون بور لي كومبيتيسيون كيسا كارزه صح يوم نتا لا نويض غندي في كان سور دينس بور مو زور نخدم لا صال صحيح مي ماشي توجور كي يوني الزواري صور ندز الحق تخلص كي الجيبيس انا شقيق لما انا الشيخ يصدغ ما يدي تدون الكود لا بوكستاي ان شاء الله التنس كان قلا 6 دقائق قريبا صدر تاكرا نزرب باللي التورنوا ناخذ بيت ثلاثه مازال تكمل مازال تكمل اسكو تي مولاي كان قال لنا لا انت خاطي سي لي ميم بيي سي 31 بيي ديوسان سي لي ميم زاتليت باسكو على بالك 100 سنه كي لي زاتليت كي قال قرا دور التورنوا كان اذروحن باسكو يفون سورتير سوردين بزاف ما يسادك طياره امريكان سي الا قضيه عاد سنه 3 تورنوا
كثمرتي يقلاب باش هذا يربح بزاف النقط باش يزمر هذه بارتيسيبي ا دوتر تورنوا هذه مع لي توب. بارك الله فيك. كان هذا تمر ثاني هذا يروح الى قد يرى السنات مع 3 تورنوا يحريشن باش يزمر هذه الساليه القضين يعطيك الصحه راه يسمح الفلاس هذيك شم ا دوتر كومبيتيسيون باغ اكزومبل رولان غاروس نا ويمبلدون سي با لي بوين كي الجران بري مثلا الجران بري ça dépend les points شحال يكسح. هسه كاع قلق مازال نتورى امد لو 27 ان شاء الله. Je remercie les arbitres qui se sont donnés à fond parce que c'est les gens de coulisses. Directeur tournoi monsieur Hamza Khalassi, le juge arbitre Hakim Fatah Igourar يقعد البريمي تورنوا يرنا ثانيك ويسين. La couverture médicale docteur Mirabia اللي يعدل المسكين المستحيل باش هذه على عوتر avec tous les merci لسن هوند لوبجيكتيف فينك يعني هي لوبجيكتيف يكون لوبجيكتيف ان شاء الله ان شاء الله اترافير لي فوتونيا ان شاء الله يا رب سحب مثلا لا مجيء زراعات زر ان شاء الله سحب لا دي جي اس زران لا بيسون هضره ان شاء الله تشوف لنا كلام تزقه لا من يقول ذا نجي نشطو حالي وهي مولاش لا صال تقشيشي باغ اكزومبل زمر هذا داود سيتا ما تحبس يا ناس اللي مدمم تسعم الكاراتي لا الكينغ فو كندي تصوير الكونغ فو بعد مستعمله تزقه لا خاطر تزقه والسعمله بصح عندي تصوير ماشي كيف الكينغ فو زمر وجه بتيت اسباس بتيت سوبرفيسي ما تحمص بصح مالي لي نواطاس اثناء تمشي تحت تزقه تمشي تحت هذه لين 10 12 9 100 طاس الى تزقه لا يقيس زمر دار انت سامحيه انا نقرا نصوت دار ثقه لكن قلت لهم لا كرا عاوننا الا ان شاء الله بالحمد عاوننا لا زوج اسماعيل يعاوننا بزاف يعطيه الصحه تنشكرك نزهنزه غير وياكي قلنا كويس هذا عبد الحق مقران نور الدين بلال عفيروش عيسى عماد مرة يكس مرة وياخذ من يضرب يعطيه الصحة وليك تقرا تنمرتك وليك تقرا قلقت فوق كذا وليك تقرا مثلا حاج غير كنا خاطر ثاني حبس اليد المخرج هذه يروح الاكاديمي بجايه on a une convention ministère de la jeunesse avec le ministère de l'éducation باش d'utiliser les salles de l'école parce que c'est fermé les salles d'école ويعطيكم الصحة يعطيك الصحة ثاني كي الرئيس السلباك في عمومي وقات سعيدة ان شاء الله وبارك الله. سلامك في صوت اسمك سلامة ولك تقرا المقدار في كم لوكازيون نهضر السلمى فارس سيتو شي يقول لك تقرا خلينا كما تقول لي توك نهضر في لاسوسياسيون هذا الشكراك ويدي غيعاون بلا نوثني على قلاصه قلت سي لي ورا بلا مدة غادي اسمو نسنا كيثيونيون صح ولا كاين لسه الفرحه اخرى لسه شي تقدم قلنا لنا كايننا تلميذ كل ويدا ما كونش كاع صوت ساعه السلامه ون مرحبا ون يا تيكل تكاغي هي وتسوتلا تلميذ مقرحه اي مسوف غناغ مس بوزيان عرقيس كيف بوزيان سلاخ المخرج مسوفا تدويلت نون لك صرفيختيس حفصه نوال فوزيا فوغالي قاعد يقلن استوديو ويسبعه كل يوم سيسميس صورتنا الفيسبوك ثورة دزت وانت حاولت نودل الايميل ديالتي تلفزيون الجزائر www.luntv.dz www.luntv.dz تلمير تم قرانتك خامن ون جيغا ون لهنا تسالويث ايض امجاز صحيت